دمت يا أقصى لنا يا وصية الرسول، وعد ربي قد دنا وظلام لن يطول. رسالة عاجلة من الأرض المباركة فلسطين إلى أمة الإسلام قاطبة. رسالة اليوم إلى الضباط والجيوش، إلى من وضع الرتب العسكرية على أكتافهم، إلى من تربوا سنوات طويلة تحت السلاح والتدريب، بما كنتم تحلمون. إن المجزرة التي حصلت في مستشفى المعمداني في غزة ليست مجزرة بحق أهل غزة فقط، بل هي مجزرة بحق أمة الإسلام كاملة. اليوم عندما يصرخ وإسلاماه، من سيجيب هذا الصراخ؟ شعب على وجه الارض عندنا نحميها نشهد عليها. اتقوا الله اتقوا الله. وين شو رح تحكوا لربنا يوم القيامه؟ ايش رح تحكوا له؟ إن كيان يهود لا يتحصن بالأسلاك الشائكة، وإنما بالأنظمة العميلة التي تحكمكم. أيها المخلصون، وجهوا سهامكم إلى الرؤوس، لا تتلهوا بالأذناب. الرؤوس هم هؤلاء الحكام بأنظمتهم. وإن قرار الحرب لا يتخذ على أبواب السفارات، وإنما في مقرات الأركان ووزارات الدفاع. يا أهل الأردن ويا أهل مصر وتركيا والباكستان والجزائر وكل بلاد المسلمين، توجهوا إلى القصور الملكية وإلى القصور الجمهورية لإسقاط الأنظمة العميلة، وتوجهوا إلى وزارات الدفاع ومقرات الجيوش، ففيها أبناؤكم القادرين على قرع طبول الحرب. أيها المسلمون، إن كيان يهود قد أعلن الحرب، والحرب تقابل بالحرب، والجيش يسحق بالجيش، والأرض تحرر بالدم. أيها المسلمون، لا نريد بكاء ولا عويلا ولا صراخا، وإنما نريد ثورة تسقط العملاء وتحرك الجيوش لنصرة غزة وتحرير فلسطين ومصر النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم هيئ لنا رجالا كهؤلاء ليقولوا نحن لها، ويحسموا المعركة ويزيلوا هذه الظلمة وهذه الغمة، ويفتحوا للأمة طريق النصر والعز والسؤدد، وللإسلام الارتفاع والشموخ والنصر. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. الإسلام منتصر بكم وبغيركم، فلتكونوا أنتم وليكن بكم، وإلا فسيأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه. हुजूर आपके दर का मैं अदना गदा हूँ, मेरे दम में आका ये दम आपका है। हुजूर आपके टुकड़ों पर जी रहा हूँ, मैं कुछ भी नहीं हूँ, करम आपका है। ये कुरान जो रब ने नाजिल किया है, हुजूर आपका ही कसीदा लिखा है, हुजूर आपका ही कसीदा लिखा है। हुजूर आपके दर का मैं अदना गदा हूँ, मेरे दम में आका ये दम आपका है। हुजूर आपके टुकड़ों
پر جی رہا ہوں، میں کچھ بھی نہیں ہوں، کرم آپ کا ہے۔